نعمل ايه يا دكتور لو حسينا بألم شديد في الأسنان بالليل مش عارفين نوصل للدكتور؟ والله وحياتك كانوا بيكلموني الساعه 2 بالليل وبيصحوني اكيد دكتور نسا، اقسم بالله. بص، هي مشكله بتقابلنا كتير جدا ومشكله صعبه جدا للمريض. آه طبعا يعني انا هقول لك الحل. هو مفيش حل طبعا انك تعمل حاجه غير انك هتاخد مسكن مش اكتر، لان الاسنان برضو احنا مش دكاتره طوارئ قوي زي مثلا القلب مثلا او المخ والاعصاب او مثلا النسا. فالموضوع بالنسبه لنا انت المريض ممكن يحس بالم جامد طول الليل او وقت الليل. مفيش اي حاجه نقدر نعملها غير ان هيبقى نوصف له مسكن. لو المريض قدر يتواصل مع الدكتور في وقت متاخر يفضل يعني، هيتواصل معاه هيوصف له الحاله هيقول له على العلاج. انما لو ما كانش هينفع هيضطر ان هو مثلا ياخد مسكن لو بيعرف مثلا المسكنات بتاعته في الحاله لو متابع مع الدكتور لحد تاني يوم او اقرب وقت يقابل في الدكتور. اضعف الايمان، وده انا ما بحبوش بس ده اضعف الايمان، انه هيكلم صيدلي هيقول له انا محتاج مسكن مثلا لالم الاسنان، فهيكتبها له او يقوله له يعني. وده مش صح قوي، لان المفروض الصيدلي يعني يصرف الدواء ما يوصفش الدواء. ليه بقى؟ لان طبيعي احنا كدكاتره لما بيجي المريض احنا بناخد حاجه اسمها الميديكال هيستوري او التاريخ الطبي بتاع المريض. لازم اعرف التاريخ الطبي، هل المريض عنده مرض معين، حالته الصحيه اخبارها ايه، بيشتكي من حاجه معينه، عنده حساسيه من ادويه معينه، في مشاكل حصلت له قبل كده. بناء عليه بكون فكره علاجيه وابدا اكتب له العلاج المناسب لحالته. انما ان الصيدلي يوصف له، مجرد هيوصف له مش هياخد كل التاريخ الطبي ده، هو مش مدرب او مش هيعرف انه يتعامل في الموضوع ده. فانا شايف ان هو اضعف الايمان، بس انا دي حاله طوارئ مش هعرف اعمل حاجه. اضعف الايمان ان هو هيكلم الصيدلي يكتب له اي مسكن لحد تاني يوم مؤقتا لحد ما الدكتور يعالجه. والله الدكتور قدر يرد عليه في وقت متاخر خير وبركه، قدر يقابل الدكتور في وقت متاخر وكانت بتحصل ساعات ويقدر يعمل له اجراء سريع لعلاج الطوارئ خير وبركه. ما قدرش يبقى مفيش حل خالص غير مسكن لحد اقرب وقت يقابل فيه الدكتور.